صباح الخير، كيفكم؟ إن شاء الله تضلوا بخير. شربتوا قهوة ولا لا؟ العالم تشرب القهوة الصبح بتصحصح عليها، ما عداي أنا بشرب الشاي، كتير بحب الشاي، وخصوصا إذا مع فطور. فهون أنا عم جهز الفطور. قليت شوية سمنة بالمقلاية وقطعت المرتديلا مكعبات صغيرة وضفت عليها 4 بيضات ورشة ملح. طبعا هون نحركم شوي بعدين ضفت عليهم شوية بابريكا وفلفلة، شوية فلفلة حمرا طبعا. وهون طبعا ما قدرت اصور كلهم، فبس حطيتهم بصحن. والزبدة واللبنة والزيت والزعتر شي اساسي بالفطور السوري. طبعا الزيتون الاسود كمان كتير طيب، والجبنة والبندورة والخضروات طبعا مغاسلتهم، البندورة المخلل اكيد، والحمص بالفطور السوري ما فينا نستغني عنه. وهون كمان انا مجهزت هذا الخبز، حطيته بالفرن شي 5 دقايق وهيك. هذا فطورنا لليوم، ومع كاسة شاي. وبتمنى اذا تشتركوا لي بالقناة، هيك حابة اوصل لشي 50 مشترك من بعد امركم، وشكرا لكم.